إيهاب قاسمية. إيهاب قاسمية هو مغامر وتحدثت عنه أنا قبل هالمرة في المطبخ، ماخذ يعني جائزة بأنه أفضل مغامر أتوقع بالشرق الأوسط، وكاتبة عنه أحد الصحف. ألف مبروك يا إيهاب وبالتوفيق دائما. طبعا في عندنا سارة. عن ابوكي، عن ابوكي اهلك. بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. والله الدار ماني مطمنة لها. بسم الله، بسم الله. انا فهميني. بسم الله. في حدا هون؟ طبعا يا اخوان طفى تلفوني وتبهدلت ورديت رجعت. بسم الله. I will eat you. I saw something too. The clown. هل تحب أن تتحدث عن الجن قليلا يا إيهاب القاسمية؟ ملك الجن. بقول قاعدين بهولي سلمى وعبد الله بيقولوا لي انه انا مجوبن. ايهاب، جهز حالك وبدي اطلع معك مغامرة مغامرات، والعمر واحد والرب واحد. هذه تحية كبيرة من أنستيكا للمغامر إيهاب، وربنا يوفقك واستمر وأنت إنسان عسل. ايوه يعني. طيب رح نطلع الفاصل احنا. okay. بس كمان بدي اصبي على ايهاب قاسمية. ايهاب قاسمية، لو تسمعينا يا شيف ديما. في شيء بسموهم المغامرون هذول. المغامرون هذول اللي بيسمع عن بيوت مهجورة وفيها أصوات وفيها وفيها وفيها، فهناك مغامرون يأخذون على عاتقهم الدخول لهذه البيوت عشان يورجوا للناس إنه كل شيء منطقي، مش ما في ظواهر غريبة أو ما في أمور غريبة. خلاصة القول إيهاب دعيني أطلع معهم مغامرة. لا إياد، إيهاب عفوا. لا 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 لا، بتفرج على سنابك وخلص. اول موسم الجاي، بس نخلص الموسم. هو هي انهم عشان يضحدوا انه ما في ظواهر خرافات. الخرافات انه okay. كل الحب والاحترام لصديق الغالي، وتحية كبيرة لك إيهاب قاسمية، كل الحب والاحترام لك، وإن شاء الله بنلتقي فيه قريبا، وأخ عزيز. مرحبا، صباح الخير. كيف حالك يا إيهاب قاسمي؟ لابد أن تستمر بعملك، ها؟ تمنياتي لك بالتوفيق، وداعا. عمي لا تصوروني، لا تصوروني يا عمي. كيف حالك؟ بسم الله خيالي. طبعا يا اخوان دعواتكم، رايح انا على الجبل الثاني ان شاء الله. هسا ما بصل الجبل، هي الساعة ان شاء الله 12، ببلش اعمل مغامرتي. دعواتكم، دعمكم وبس. والدنيا برد، انسوا الموضوع، مدفي حالي على الكامل. الدنيا برد كتير، والحلو بالجو انه هدوء وهيك. طبعا يا اخوان انا لسه بدي اطلع ال 200 درجة. دعواتكم يا رب وبس، دعواتكم اهم اشي. طبعا يا اخوان لسه هاي في طريقي، هاي القصص بطريقي. بسم الله، لسه في طريقي يعني، هاي خليها لبعدين. يما بسم الله، شو هذا البربيش؟ بربيش مي، فكرته حي. أول إشي بنصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. اليوم معاي نبيل. سقعة وخوف يا حبيبي، ما في تخاف اليوم يا اخوان. نبيل بده يرافقني لانه ابي يا اخوان والله العظيم وادي قسما بالله وقعتي هون مؤذية. اليوم نبيل حاب يرافقني، ليش؟ لانه انا مصدع وتعبان قسما بالله، مفلوز، صار لي اشي غيبت بتنقذني لو تركني جو. بس ما شاء الله مبين عليك كفو نبيل. اسألوا عني يعني. الله يقويك يا رب. اسألوا عني عن easy عن easy. هاي هالبيت يا اخوان. يلا روح. بسم الله، والله العظيم على الحفة يا الله. هينا نطلع فوق لحظة، هسه بنبلش مغامرة. طبعا يا اخوان سمينا بالله انا ونبيل. شوف شكلنا نبيل، لا رعب. سمينا بالله انا ونبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. بدك تدخل قبلي يا نبيل. بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامة. لسه في طابق فوق نبيل. خلينا نبداها واحدة واحدة. طب لحظة يا اخوان، خلينا نشيل هدول انا ونبيل، بعدين ندخل ونقول يا رب العالمين. طبعا يا اخوان، انت خايف ولا شو نبيل؟ يا ويلي يا ويلي. انت خايف ولا بردان؟ والله بردان وخايف. انا زيك. طبعا يا اخوان دخلنا على البيت، قصة البيت نبيل يعني حكى لي اياها. تعال نبيل انت ضلك وراي، شو بصير؟ بحط يعني بدفي شكله قدام، عرفت؟ بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. فوق انت وين ما انا ادخل بتضلك جنبي. احنا اسمع، احنا بدنا ندور على اشي حجاب سحر، بدنا نحاول اني انا وياك ايش نعمل. بسم الله الرحمن الرحيم. هالغرفة كتير نجسة وسخة. وسخة وبس. طلع هذا دوستان. الغرفة كاينة تواليت. عن جد؟ الغرفة كأنها كاينة تواليت. أنا أتخيل أنت بهاي المواقع، تتخيل بهاي الغرف أنا بكون لحالي. يلا تعال. بسم الله الرحمن الرحيم. طب من متى مهجورة هاي؟ بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انت اذا بدك تيجي وراي. بسم الله الرحمن الرحيم. انت اول حبيبي. انا بدخل اول، بس انت خبرني، خبرني انك وراي يعني عرفت. بسم الله. طلع، تعال انت احمي ظهري بس. صغير صغير البيت مش كبير، بس كله هيك شغلات غريبة عجيبة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. بس حبيبي لا انت ايش ما بطلع. خلينا نطلع يعني. تعال تعال، انت صرت فايت، تخافش، خلص خلك وراي. بلش تدمرنا تدمسنا. لا تخاف لا تخاف، بس اسمع لا تصرخ، لانه اذا صرخت بركبوك. قال بقول لك ما تصرخ. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله. بسم الله. تعال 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 تعال. في حد؟ انت لا تخاف لا تشرد. مش خايف. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. إيه؟ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. يا أخي في أصوات أنت يا زلمة، أنت ما تخاف، تعال تعال أنت. خزانة. خزانة. شوفني شو قاعد خشب. انت من الخوف قاعد، انت من الخوف. شو نوع الخشب؟ انت من الخوف اللي احنا فيه قاعد انت بت شو اسمه؟ برفع عن حالي شوي. بسم الله. تخافش، تعال تعال. وين هرب هرب. تعال تعال وك ما تخافش، تعال انت معي. بسم الله. ما تخاف ما تخاف، ضلك نحكي هندي. ضلك معي، احنا محصنين. ضلي معك، هاي المشكلة. انت بتعرف انه الجن يعني ممكن انه يكون وراك او اي شيء. يا حبيبي انت راح تلمسنا انت. قسما بالله ممكن انه يكون. بس شو نوع الخشب؟ ضلك. بسم الله. تعال تعال تعال، ما صارش اشي والله، ما صار، والله ما صار اشي. تعال. اعوذ بكلمات. تعال بس بدنا نعمل تفتيش خفيف ونروح. اسمع اسمع اسمع، في اصوات. ما تخاف، ما انا عارف في اصوات. هيهم هذول جن. جن الله يلبسك عالم. اسمع نبيل، بعيشك جو اجواء انا كنت عايشها لحالي والله قسما. يا زلمه عيشها انت لحالك، ما تخاف. هسه الاحاسيس هاي اللي بتحسها انه في حدا، ما تخاف يا زلمه. شو ما خاف يا زلمه؟ بسم الله او بسم الله. تعال، وين بدك تهرب؟ مش عارف وين بدي اهرب، بنضل من هون. تعال، وين بدك تهرب؟ هي الباب، بس ضلك وراي انت. تعال، ما تخاف ما تخاف. خل نروح على البدري. ما تخاف، رد علي رد علي. اعوذ بكلمة. هاي منطقة نجسة على فكرة يا زلمه، في اصوات يا زلمه. عادي عادي تخافش، لما يصير لك اشي انا بحميك. تعال بدي اشوف من هين تطلع الاصوات. طلع، ما في اصوات، هاي من الهوا وما هوا وهيك. فيش اشي، الدار فيهاش اشي صغيرة، ما تخاف يا عمي. اذا في جن هون اطلعوا لنبيل. حدا خايف؟ لا فوت، بدي اشجعك. انا سجعان على خوف على فكرة. ها؟ الله لا يسلمك. في جن؟ والله والله هيو وراك، اقسم بايات الله. هيو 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 وحياة الله ما تخاف، بقول لك هي. تعال تعال شوف كيف بدي احكي معه. بس تعال، بسم الله. اسمع خل نروح. لا لا، بسم الله، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ولا راح ما فيش يمين بتخبط امي. يا زلمه الهوا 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 بوقع. بسم الله. والهوا ما سابش الارض. وك الهوا والله الهوا. لا تضلك خايف، خلص دقيقة. انت متعود حبيبي. ما انت بدك تشاركني، بدي اخليك شجاع نبيل. انا مش شجاع. انت شوف اذا طلع لك اشي وراك كيف ضربك. انا مسلم. تعال، اذا في جن هون اعطينا. فوت ولك فوت لحالك، خليك انت ومغامراتك. ولك فوت والله. اسمع يا عمي انا لسه باول عمري، خليني اتجوز. والله ما راح يصير عليك شيء الا اللي كاتبه الله. بدت وقلبي هبط مشان الله. طب اسمع، بعمل فتله بالدار، خليك استنى. خليك براحتك. بدي اعمل فتله براحتك. مش تنزل. لا لا مش تنزل. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. أعوذ بكلمات الله التامات. وال ما بعدها كيف تحركت. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أنا ضوء كشاف الفلاش. ما بدك تخش معي؟ خليك على الباب. هاي مش مرتاح ولك، فوت تعال. طب هاي طلع، بدي ادخل لحالي. ها طلع نبيل. طلع وين نبيل؟ وينه؟ نكزت. وينك؟ وين رايح؟ طب استناني. يا رب بسم الله عليك. أعوذ بكلمات الله التامات. الله لا يوفقك يا نبيل، تركتني ورحت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. ايه ولك وقعت نبيل. تعال تعال. يدفعوك المغامرين، احضروا المغامرات. طب تعال خليك معي حبيبي. وك مالك؟ فيش اشي، فيش احضروا مغامرات حبايبي. اوعى تقع، اوعى تقع. طبعا طبعا يا اخوان انا نهيت هذا البيت اللي عملت فيه، انا دخلت فيه لحالي، عملنا في الطابق الثاني. اسمعوا، شايفين عمد هذا البصر هيك كلها بيوت، بيوت مهجورة، بس احنا الاجواء هون مش مساعدة، البرد والكذا. ونبيل اليوم كان رفيقي. انت بس شاطر على الحف. والله حسبي الله ونعم الوكيل فيك. انت بس شاطر هيك، بتخافش من الجبال. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. هسا اسمع، في اخوان لسه اضوي عليهن عادي؟ لا. المهم يا اخوان في لسه هاي البيوت. انا اقول لهم، انا احكي قصصهم. هون يا اخوان في كمان بيوت زي، بس اكبر يعني من اللي هذا البيت كثير صغير نبيل، فكرته انا كبير. بيت محروق حرق هذا. شفته صورته وانا طالع على الدرج. هذا البيت طبعا اكبر واحسن يعني من وبدك ترافقني فيه؟ طبعا اكيد. ترافقني 10 دقائق بتصير تقول لي خايف. انت حرام الواحد يرافقك على المخبز يا زلمه. اسمع، الجن بخاف من بني ادم، اذا كنا اثنين والله بخاف منا، لو شو ما كان، لو كان مارد او كذا. طلع هاي المحروق. ما هو الواحد كن انت متعود. هسا اسمع، انت بتقوي قلبك والله، مره مرتين ثلاث بتصير. خوف الواحد بلاش شيء يلمسه يا عمي. ما هو فيش اشي تخافش باللمسه، بس هذا البيت كتير صغير نبيل، يعني بدي لا مش هذا اللي دخلته، انا فكرته كتير كبير. لا هو صغير بس في واحد اكبر يعني. هسا بدنا ندخل على الكبار احنا ان شاء الله بكره. انت متى بدك تعمل مغامره؟ كل يومين يعني، مش بكره، بعد بكره. بكره ترافقني. انتظرونا بعد بكره ان شاء الله. والله ما ينام الليل نبيل. الله لا يسامحك. المهم يا اخوان، نبيل ان شاء الله بدي اخليه يرافقني، اذا ما رافقتني، اذا بدك تخاف من اولها راح اكمل لحالي. لا لا لا، راح افوت ان شاء الله. انا اشوف الجبل. انا سقعان والله يا اخوان، انا مش خايف، انا سقعان. هو برداني حرام، مش خايف يعني. طبعا يا اخوان مستغربين انه النبيل ليش مرافقني بالمغامرات. الجبل هاد فيه زعران، يعني فيه مثلا الخرابات هاي بكون فيها ناس بتشرب، ناس كذا. فالمعلم نبيل هو زي حماية معاي، يعني الحامي الله، بس هو حماية معي. هو قال لي بحميك من البشر، بس أنا أحميك من الجن. هو خف عقله جوا. لسه أنا ما قرأت مسجاتكم، ما شفت المعلقين، لسه ما شفت. اليوم بوريك هاي القصص. طلع بخفف دم نبيل. المهم نبيل يعني قال لي بحميك أنا من هاي القصص، من البني ادمين، اما انه احميك من الجن لا. بس ان شاء الله بخليه يرافقني بهيك بالمغامرات، بس ارجع اكملها ان شاء الله. وانتظرونا من جديد، من جديد. توكل على الله، والله ما ينام الليله. نبيل عن جد بدنا بيت كبير هسه من البيوت. هسه في بيوت اثنين تحت يا زلمه، من أقول كبار كبار هذول. المحروق صورته وانا طالع. لا هو اثنين مش واحد. وهذا اللي هون هذا. وهذا اللي هون بنفوت عليه كمان، ما عليك. المهم اسمع، انت جيب لي كل المواقع، بجيب لك موافقة على كل شيء بننزل عليه بإذن الله. عرفت؟ وكل ما هاي يوم يومين احنا قبل المنخفض بدنا نعمل كم مغامرة ان شاء الله. بقول لهم نبيل حبوب اللي كان معك. نبيل حبوب، طبعا تحية لنبيل حبوب، كل الشكر لنبيل حبوب. الله يسعدكم يا رب. هو بظل داعمني بالمنطقة هاي الجبل زي ما فهمتكم، لأنه فيها ناس بديش أتأذى، يعني لا سمح الله يكون شباب جوا. يا زلمة شو هذا؟ اطلع، بسم الله. هذا ايش، كيس ولا؟ شو معرفني شو هذا؟ زي اشي معلق. زي اشي معلق. هذا انت كيف بدك تروح هسه؟ شوي شوي. وقت طلع والله هذا اشي. بسم الله. عن جد شو هذا؟ شو اللي وراك نبيل؟ يما انت لا تخوفنا انت. اسمع، تصبح على خير وشوف لي الاماكن الكبيرة، بجيك بنهار من شوي خلينا نحكي للمتابعين شوي. احكي يلا هاي. طبعا يا اخوان انا والله ما كنت خايف، يعني كان في شوية خوف، بس الضوء يا زلمة. مضوي هيك مبين على الشاشة، مبين. كان في شوية خوف، بس يعني انه انا سقعان، انا مش لابس اشي. انا بعجبكم سقعان على اول صوت حركة. تصبح على خير، خليني اروح ركاض انا. خليني اروح ركاض، بجيك بنهار عشان تشوف لي الوضع. ان شاء الله. ان شاء الله، تصبح على خير يا روحي. سلام. طبعا يا اخوان بسم الله، لكم هاي بجوز 10 طوابق، بكره انتو شوف لي اياها نبيل، يا رب انها تتيسر الامور معي. بسم الله يا اخوان، انا طبعا يا اخوان هاي اللي نبيل حكى عنها محروقة، لسه في هون ملان ملان يا اخوان، بس دعواتكم يا رب. متت يا اخوان. ولكو درج من درج لدرج، ولكو جبال، ولكو جبال، قال جبال جن وجبال ولك فيش جن يساعدني بس يطلعني على الدرجات. بس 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 بس. تعال تعال طلعني لفوق.